ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما كلكم بخير. وحشتوني قوي من الفيديو اللي فات. تعالوا النهارده نعمل مع بعض السمك السنجاري. معظمنا بيخاف يعمله في البيت وبيقلق منه، وبيخاف لا طعمه ما يطلعش زي طعم سمك المحلات. هقولك بقى النهارده طريقه هتطلعيه احلى بكتير من طعم المحلات، وكمان نظافه وتوفير. ادعمونا بلايكات وكومنتات كتير علشان قناتنا تكبر بيكم. ويلا بينا نبدأ روتين طبخ النهارده. معانا هنا سمكتين مكاريل، تقريبا كان وزن الواحدة كيلو إلا ربع، وأظن إن ده وزن وسط للسمكية ومناسب جدا علشان يبان في لحمها نكهة التتبيلة. لكن السمكية اللي بتبقى وزنها أكتر من كيلو بيبقى في أجزاء في لحمها مش باين فيها طعم التتبيلة ولا طعم الشوي. وزي ما انت شايفة يا حبيبة قلبي، بنفتح السمكية من ظهرها، وبلاش تفتحي السمكية من بطنها، لأن الجزء اللي بيبقى عند بطن السمكة ده بيبقى ضعيف جدا وسهل ان يتلسع منك. لكن لما بتفتحي السمكية من ظهرها سهل التتبيلة توصل ليها، وفي نفس الوقت بيستوي بسرعة. وبيبقى الجزء الضعيف اللي ببطن السمكية من تحت وعليه التتبيلة والخضار، فمش مستاهل ان هو يتحرق ولا يتلسع منك من الشواية. وفي معلومة مهمة جدا لازم كلنا ناخد بالنا منها، من نوع السمكة نفسه. واللي كتير مننا ما يعرفش يفرق بين السمكة الأصلية اللي بيبقى طعمها حلو قوي والسمكة التانية اللي بيبقى طعمها يعني مش قد كده. النهاردة بقى أنا هقولك إزاي تفرقي بين أنواع السمك، وإزاي تعرفي السمكة الأصلية. لما تروحي تشتري سمكة المكاريل قولي لبتاع المحل أنا عايزة السمكة الأسباني الأصلية. وشكل السمكة الأصلية بيبقى جلده بيلمع، والخطوط اللي فيه دي بتبقى واضحة جدا، وبتبقى السمكية مدملكة كده ومليانة. أما السمكة الصيني اللي مش أصلية بيبقى جلدها كده تحس إنه دبلان ورامق شوية، والخطوط اللي بره بتبقى مموهة مش واضحة كده ولا بتلمع زي الأصلية. ده بالنسبة للشكل الخارجي. أما السمكية من جوه بالنسبة للسمكة الأصلية بيبقى لحمها أبيض وطعمه بيبقى حلو قوي. ولحم السمكية اللي مش أصلية بيكون لحمها من جوه داكن ومبيبقاش ليه طعم، وبيبقى فيه شوك كتير. أتمنى يكون الشرح واضح وبسيط للتفرقة بين السمكة المكاريل الأصلي واللي مش أصلي. وجبت معاهم سمكتين بولتي. ومهم جدا للسمك البولتي وخصوصا الحجم الكبير إن انتي تقطعيه زي ما انتي شايفة كده من نص، تشرحيه كذا تشريحة علشان التتبيلة توصل للحم السمكة من جوه، وفي القلية كمان يستوي معاكي ويبقى مقرمش، ما يبقاش من جوه زي المسلوق. مهم جدا ان احنا بعد ما ننضف السمك نعقمه زي ما انت شايفه كده بالملح والليمون. ده بيطعم لحم السمكية من جوه وبيشيل اي زفرة فيه. وزي ما انت شايفه لون السمكة المكاريل من جوه عامل ازاي، لحمها متماسك وابيض زي ما واضح معانا. هنحتاج للتتبيلة 5 ليمون فريش معصور او معلقتين كبار من الليمون المعصور. هننزل عليهم بمعلقتين كبار من الثوم المفروم. بنتبل بقى بالتوابل بتاعتنا، معلقة هرمية صغيرة من الكركم والكمون والكزبرة، ومعلقة ملح كبيرة. وسر من أسرار تتبيلة السمك المميزة لينا إن إحنا بنحط معلقتين صلصة اللي هي الصلصة الجاهزة. ولو مش متاح عندك هتحطي عصير طماطم عادي، تبشري طماطمتين وسط كده وتحطيهم على التتبيلة. ولو بتحبي الشطة حطي معلقة هريسة شطة. بس بجد جربي في أي تتبيلة سمك تحطي معلقة الصلصة دي، هتفرق معاكي في الطعم جدا. نقلب التتبيلة ونشطف السمك من محلول التعقيم اللي كنا نقعينه فيه، وانتي يا دوب بتنقعي حوالي ربع ساعة نص ساعة بالكتير. ويلا بينا نتبل السمك بتاعنا. في لايكات وكومنتات عشاق السمك، هستنى لايكاتكم وتعليقاتكم علشان قشرة السمك الخارجية تطلع معاكي مقرمشة وما تلزقش منك في الصينية. هتحطي طبقة من الزيت وعليها طبقة من الردة. الردة دي هتديها نكهة الشوي اللي احنا بنحسها في المطاعم بره. كده نكون تبلنا بنص التتبيلة اللي معانا السمك البولتي والمكاريل. النص التاني هنتبل بيه الخضار اللي هنحطه على السمك المكاريل. ومعانا بصلاية وطماطمتين وقرن فلفل وكام عود من البقدونس. نقطع الخضار بتاعنا بالشكل اللي تحبيه، سواء حلقات أو قطع زي ما أنا بقطعه كده. الخضار ده بقى بيبقى طعمه روعة، بيتاكل قبل السمك. ضفنا على الخضار باقي التتبيلة وقلبناها كويس، وهنضيف الخضار على السمك. ولو انت عايزة تعملي السمك المكاريل مقلي لحد خطوة تتبيلة السمك، وبعد كده بتقطعي الحجم اللي انت عايزاه أو القطعة اللي انت عايزاها
وتتبليه بالدقيق والنشا وتقليه عادي في الزيت زي أي سمك مقلي. كنت مشغلة الفرن على درجة حرارة 180 لو الفرن بتاعك حامي، أما لو الفرن هادي شوية تشغليه على درجة حرارة 200 وتسخنيه طبعا قبلها، وبعد كده تحطي الصينية. أول ما السمكة تستوي من تحت وتاخد لون بنولع الشواية علشان نسوي الخضار وياخد وش كده ولون حلو. أما السمك البلطي فعفرته بالدقيق والنشا وقليته في زيت سخن. لو انت عايزة السمك البلطي مشوي هتعمليه بنفس طريقة المكاريل، بس طبعا هتفتحي السمكية كلها. وعلشان تظبطي السمك المقلي لازم مهم جدا زيت سخن، ما تفضليش كل شوية تقلبي فيه وتسويه على جميع الجهات عشان يطلع معاكي مقرمش ومحمص كده ومن جوه مستوي، وكمان ما يبقاش شارب زيت. يا سلام بقى لو انت قليه بدقيق الذرة، بتديله تحميشة كده وتحميرة تحفة. وزي ما انت شايفة كان السمك المكاريل استوى من تحت وخد لون حلو قوي، وبعدها ولعت الشواية عليه من فوق. عملت بقى جنب الأكلة دي رز الصيادية أو رز السمك. طريقته سهلة وبسيطة جدا. هنقطع بصلاية ونحمرها زي بصلاية الكشري كده، وبعد كده بننزل عليها بكوباية مية مغلية، وبعدين نتبل الشوربة دي بالكمون والملح والكزبرة. تاخد يا دوبك غلوة وننزل عليها بالرز المغسول. هنسويه زي ما بنسوي الرز بالشعرية، يا دوبك ياخد غلوتين ونهدي عليه النار ويستوي بقى. ودي أبسط طرق لعمل رز الصيادية. جربوا السمك المكاريل المشوي بالطريقة دي هتعجبكوا قوي وهتنبهروا بيها. وزي ما قلتلك نصايح لاختيار سمكة المكاريل، تعالي أقولك نصايح إزاي تختاري سمكة البلطي الفريش. وطبعا السمكة الفريش لا يعلى عليها في الطعم والريحة. أول حاجة بتعرفي إن السمكة دي فريش من عينيها، بتكون عين السمكة صافية وبتلمع. أما لو عين السمكة دبلانة كده وما فيهاش لمعة، اعرفي إن هي بقالها كام يوم مصطادينها. تاني حاجة علشان تعرفي السمكة الفريش، تكون الخياشيم بتاعتها رطبة ولونها أحمر. أما لو كان الخياشيم لونها زهري أو بني أو رمادي، اعرفي إن السمكة دي مش طبخة. تالت نصيحة علشان تعرفي سمكة البلطي الفريش من جلدها، بيكون جلد السمكة بيلمع وقشرة السمكة لازقة كويس جدا في الجلد. رابع نصيحة إن يكون لحم السمكة مرن معاكي، يعني لما تضغطي عليه بصباعك بيتنطر تاني ويرجع زي ما هو. وآخر نصيحة إن ريحة السمكية تكون فريش وما يكونش فيها أي ريحة مزعجة بالنسبة لك. أتمنى أكون قدرت أفيدكم بمعلومات كتير منا ما يعرفهاش. هستنى دعمكم بلايكات وكومنتات كتيرة. وأهلا وسهلا بالمتابعين الجداد، وهتوحشوني لحد الفيديو الجاي. باي باي.